قلت لكم البنات هذا السمن الحلو. نعاون تي فرخين غادي سماس اودي تي رتي تسلم تكون انتي. المهم ودي دراونت ملح الطريقة من كاسه تصيبن باش داونتي صدق 100%. قلت لكم هذا السمن الحلو ديال الماكلة البنات كنديروه حنا السواسه، كيجي زوين الماكلة، ماشي السمن ديال باش كنفورو، ماشي السمن الاخر. هذا السمن كناكلوه حنايا، كنصيبوه وكناكلوه بالخبز، كيجي زوين وفيه واحد المذاق يا سلام، احسن من الزبدة. تحطوها في طبسيل، اللهم ديروا هاد اودي كيجي زوين بزاف والمذاق يا سلام كما قلت لكم. نعاون تي فرخين وديا داتي فولكي بزاف في ميم. المهم يقدر كراكي وانت راه تيسنكرا ورا كويس. المهم وديا ديو في الزبدة، ديريكت تحت تقام تحت الكيل. اللهم تتعلم تريستي ليا المذاق امي من فولكين ريت تكا، يا سلام. المهم في الزبدة انا تيشتم direct هاتي ريت تكا زودي برين. راه شفتوا الشكل ديالو راه بحال سكسو، ها نتوما كتشوفوا الحبات ديالو راه معزولين، الحبات ديالو معزولين وزوين. المهم انا نوريكم الطريقة كيفاش تصايبوه وانتم كتشوفوا. المهم كنعاود معكم الفيديو باش تفهموه مزيان. نعاود المهم ريت تكا زودي برين. غي كان ناس راه سنتي ساونتي صدق شكون الا ما تيسكار نوري راسي غي كان. المهم تبعت الخطوات باش هذا وانتي فولكي ودينون تاع يميم هي اللي قيس المذاق فولكي. هذا وانت ملح ما داس كله تقامت. المهم كما قلت لكم البنات حنا معروفين باملو واركان وهذا السمن الحلو. المهم هادو كنحطوهم في الطباصله عندنا في الفطور، اللي بغى يفطر الكاسكروت معروفين عندنا حنا الشلوح. المهم كنديروا املو اركان، هاد اودي. المهم نتوما راه معروف عندكم واقيلا السمن الحلو اللي كتقولوا ليه، حنا المهم كنقولوا ليه اودي بالشلحه. المهم راه كيجي واعر وزوين. هزوا واحد الكاسرونه اولا جميلة، من احسن ديروا شي جميلة تكون ثقيلة، حيت الا غفلتوا على هاد الكاسرونه راه تحرق لكم دغيا. المهم من احسن ديروا الجميلة وديروا نص كيلو ديال الزبدة. المهم على حسب شحال بغيتو ديال الزبدة، ما فيهش العبارات. ديروا الزعتر وديروا الحلبة. المهم ما تيفرخين التسيم تكران الجميلة من احسن تزضيو تقل صافي. تقيمت نقيس الخيرنا نص كيلو ولا غونش كنا ترند صافي. تقيمتين فوق البوطه ودي تقيمتاس زوكني تقيمتاس تفيضاس. المهم ارتجمت الزبدة نركيح كله قيس حيد نوامان اللي قيس تيلينين. راه كتخليو هذيك الزبدة كطيب حتى كيحيد منها داك الماء اللي كيكون فيها، ديك الكشكوشه البيضاء اللي كتكون حتى كتبان لكم محيده. كما قلت لكم من احسن ديروا زعما شي جميلة تكون ثقيلة، ومن بعد تهزوه وتخويوه تصفيوه بالصفايه وتخويوه في القرعة ديالكم صافي، وديروه في شي دقيق تغطيوه شي يومين وعاد هزوه ديك الساعة وحطوه في الثلاجة ديالكم وصافي بقاو كلوه. المهم هكا كنديروا ليه جلساو هنا تيفرخين. المهم راه تسيمت الخيرات غيلاد جلساو هني حرتين تقيمت اتو كانت صفيمت. المهم تصفيمت الخيران قلنا نوا الزبدة مزيان غير جلساو هني هكا حيد ومنن. تصفيمت ازوكنيان د الحلبة حكرنت الدجاج تقيمت 60 حقرن يعني يومين غي كان صافي. تسيمت ستيد من احترام تستين تقيم تحت الثلاجة احترام تستمست غير حر حكرم ماني برد تتقيس تسيمت لقنا لا تشيمت. المهم غير كان يتقاودين حتى ريت فولكي ريت تيميم. كما قلت لكم البنات الا بغيتو ديروا في الثلاجة، الا بغيتو ديروا غير ما كيخسرش، ديروا غير في شي بلاصة تكون باردة في الدار، بقاو تهزوا منه وتبقاو تاكلوا منه، راه كيجي زوين والمذاق ديالو يا سلام وهيعجبكم الصراحة. حنا ديما كنديروه وحتى انا كيعجبني بزاف. كما قلت لكم تخليوه في الدقيق شي مده يومين تقريبا وعاد حيدوه من تما. والزبده كما قلت لكم خاصها طيبوها مزيان. المهم سمحوا لي كنعاود الهضرة بزاف باش ما ننساش شي حاجة. طيب مزيان تحيد من هذاك الماء، ديك الكشكوشه اللي كتكون بيضة ديال الزبدة. المهم الزبدة على حسب شحال بغيتو نتوما تصايبوا داكشي ماشي بالعبارات. الحلبة ديروا شي جوج المعالق ديال الحلبة، المعلقة ديال الزعتر. المهم داكشي كما قلت لكم، الا كاع كثرتو راه غير كيطلق المذاق وكيجي زوين. كلساو هنا على حساب الخيرات غيلا عطونا كل العبارات. المهم اما السيوز نطفي داس نتزوكني يطلق كيس الخيران المذاق كيتفول كوين حوديات. المهم البنات، الى عجبكم هذا الفيديو ديالي ما تنساونيش بواحد les likes والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. بقى لكم ديما الجديد ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف.